مساء الخير بنات. اليوم راح نسوي دجاج مشوي بالفرن بطريقة سهلة. بالبداية دجاج نحط عليه ملح الليمون وملح ونحطه بالفرن مدة نص ساعة تقريبا. هالأثناء احنا نجهز التتبيلة. تتبيلتنا هي متكونة بهارات شوي وملح الليمون، زنجبيل مطحون وثوم مطحون، معجون الفلفلة، دبس الرمان، تمر هندي، ومعجون الطماطة وزيت الزيتون. نخلط المكونات مع بعض ونتركهم. وهاي المكونات تقدرون او هاي التتبيلة تقدرون تحتفظون بها بالثلاجة، شوكت ما تحتاجوها تلقوها جاهزة. كلش طيبة بنات، انصحكم بيها. اجهز الرز العدس، اسلقه واحمس له بصل واضيفه على البصل واخليه يتهدر. وهنا جهز عندنا الرز كلش طيب. نروح على الدجاجة مالتنا ندهنها وجه واحد. بعد نص ساعة احنا دهناها. طبعا الدجاجة نخليها بقاع الفرن ونشغل بس الجوة. شرشبيل يريد من عندنا مكافأة واحنا لازم ننطيه سناك. حلوة الحيوانات الأليفة بالبيت، تنطينا طاقة إيجابية طبعا ونلعب وياهم. منو مثلي يحبهم. وهسه نرجع للدجاجة مالتنا وندهنها وجه ثاني. كلش طيبة طبعا، انصحكم بيها بنات. وهاي بعد ساعة الدجاجة اكتملت عندنا، وهاي النتيجة. وعلينا وعليكم بألف عافية. لايك للفيديو وفعلوا الجرس فضلا وليس أمرا.